نتنياهو طلع النهارده اعلن اسقاط اتفاقيه 74 اللي كانت تفصل القوات ما بين القوات الاسرائيليه والقوات السوريه وتضع الجولان تحت السياده الاسرائيليه. طلع اسقاطها النهارده، خلينا نسمع. זה יום היסטורי בתולדות המזרח התיכון. משטר אסד, חוליה מרכזית בציר הרשע של איראן, המשטר הזה נפל. זוהי תוצאה ישירה של המכות שהנחתנו על איראן ועל חיזבאללה, התומכות העיקריות של משטר אסד. זה יצר תגובת שרשרת ברחבי המזרח התיכון של כל אלה שרוצים להשתחרר ממשטר הדיכוי והרודנות הזה. זה כמובן יוצר הזדמנויות חדשות, חשובות מאוד למדינת ישראל, אבל זה גם לא נטול סיכונים. אנחנו פועלים קודם כל כדי להגן על גבולנו. האזור הזה נשלט במשך קרוב ל-50 שנה על ידי אזור חיץ שהוסכם עליו ב-1974, הסכם הפרדת הכוחות. ההסכם הזה קרס, חיילי סוריה נטשו את העמדות שלהם יחד עם שר הביטחון ובגיבוי מלא של הקבינט. הנחיתי אתמול את צה"ל לתפוס את אזור החיץ ואת העמדות השולטות הסמוכות לו. אנחנו לא נאפשר לשום כוח עוין להתבסס בגבולנו. طيب الحقيقه بس قبل ما نشوف هو نتنياهو عمل كده ليه، ونتنياهو راح ضرب سوريا النهارده وضرب دمشق ليه، خلينا اوريكم الفيديو اللي وعدتكم فيه كم مره ان احنا نعرضه لكم بتاع الدكتور محمود جامع، لانه بس عشان ايه اللي بيتباكوا على نظام بشار ونظام ابوه اللي كان حامي حمى العروبه وكان حامي حمى اسرائيل. اسمع يا استاذ، النظام المجرم ده راجل في دار الحق الان عند الله سبحانه وتعالى وتكتب شهادته، وهو نقلها عن الرئيس السادات. اسمع عشان تعرف الحكام الخونه وصلت بيهم الخيانه لحد فين، عشان لما نقول ان احنا ارضنا اتباعت يبقى لا اتباعت لان ليها سوابق. اسمع كده. ثاني يوم احنا نمنا في قصر الضيافه في ميدان المهاجرين هناك في دمشق. قال لي تعالى انا عايز اوريك حاجه. ده شهاده للتاريخ. خدني وداني قال لهم انا عايز اروح انا ومحمود بس، مش عايز حرس ولا دوش ولا موكب. عايز واحد جنب السواق وانا ومحمود بس. راح اقول له يروح على فين؟ نزل. قال له اطلع الجولان. طلع الجولان. قال له كم بعيد؟ جيت سادات والله الذي لا اله الا هو. وحط ايده على ظهري من ورا. قال لي بص ادي الجولان ايه يا محمود؟ شفت الجولان حاجه ايه؟ مرتفعات مهوله. حاجه كده نازله تحت مش ممكن. مش ممكن حد يقدر يستولى على البتاع ولا قنبله ذريه. قال لي دي الجولان يا محمود. أقول لك على سر، والله ثالثنا، حافظ الأسد قبض 50 مليون دولار، جابهم له رفعت أخوه، الله ما نعرف 50 ولا 100، مش عارف يعني الذاكرة بتاعتي أنا كاتب، أخوه رفعت الأسد مدير المخابرات السورية وحطهم في جنيف، وجه حافظ الاسد للقوات السوريه كلها، كان ياما وزير دفاع وكان الرئيس الجمهوريه نور الدين الاتاس، قال لهم انسحبوا فورا ما فيش طلقه واحده احسن هيبيدوكم. وانسحب الجيش السوري وترك الجوران بالكامل لمين؟ لليهود. وقال لي الشيك موجود عندنا في المخابرات برقم كل حاجه، رقم الشيك يعني وكل مصدر. هذا الكلام سنة 1969 يعني في حرب 67، ولغاية النهاردة الجولان. جابني بقى الواد معتز الدمرداس في مره في برنامج ياما كان في المحور،
قلت القصه دي، قال لي انا ابيض اسود انت مش خايف؟ قلت له ما اخافش. تاني يوم جاب امين الجميل اللي كان رئيس لبنان، قال له محمود جامع بيقول كذا، قال لي هو صادق حصل. وجت بقى الاذاعه السوريه ايامها في بيروت والجماعه اللي ضد الاسد كلموني قالوا لي احنا عايزين نعمل ندوه وعايزين ضروري وهنبعت لك تذاكر ونحجز لك. محمد ابن قال لي ان شاء الله ترجع لنا في كوبايه. اوعى تسافر. شهاده الرجل يقسم بالله الذي لا اله الا هو ويقول ان الله ثالثه، وامين الجميل يشهد لذلك، والمخابرات المصريه عندها اصل الشيكه يفضل موجود لحد دلوقتي. باع الجولان ب 50% زي ما بيطلع. والدليل ايه يا جماعه؟ الدليل انه هل من سنه 73 في طلقه اتضربت على الاسرائيل؟ انا بسال بس اللي يقول لك هو اصله اللي حصل وده المستفيد. انت خدت بالك من كلمه نتنياهو؟ قال انه احنا عملنا كذا وده في صالحنا، لكن لا يخلو من المخاطر. النهارده العيال اللي القذره طلعت تقول لك ايه؟ واصله راح حرر دمشق وحمص، ما راحش حرر الجولان. طب ولما انت يد جامد قوي ومتين كده ما كنتش بتطالب بشار انه يحرر الجولان ليه؟ طب ده بشار كان عنده جيشه وطيرانه ودفاعه الجوي وايران وروسيا، ما خدش قرار ليه يحرر الجولان؟ لما انت زعلان قوي على سوريا كده والجزاء الجماعه الناصريين عندنا والقوميين اللي عاملين مناحه دول اللي هم اعوان كل ديكتاتور، طب ما حررتش الجولان ليه يا استاذ؟ ده من 67 57 سنة حضرتك ما حررتهاش ليه؟ جاي دلوقتي تطالب الشباب اللي لسه بينادوا بالثورة وبينادوا بتحرير بلدهم نروح يحرروا الجولان؟ طب استنى لما يبنوا بلدهم، وانا أول واحد هطالبهم بكده. وهم عارفين ونتنياهو عارف وكل الناس عارفة إنه لو مكنوا من بناء دولتهم بشكل حقيقي مش هيسيبوا ولا شبر في أرضهم. بقى انت محزوق قوي ما تروح تطلع الصهاينه من محور فيلادلفيا. طبعا بالتاكيد هنقف ضد الصهاينه، بالتاكيد مش هنسيب ارضنا، لكن هذا من العد زي بالظبط لما كنت بتعد. فاكر العداد اللي اتحط المرسي اول 100 يوم؟ ها العداد بتاع اول 100 يوم في مرسي، النهارده اليوم مش عارف كام، ما خلصتش مشكله العيش، ما خلصتش مشكله الزباله، ومش قادر تفتح بقك بكلمه على السيسي. هو الميزان الواحد. ما طلبتش بشار ليه انه يحرر الجولان؟ ده حسن نصر الله لسانه اتدلدل قبل ما يموت، والكلام خلاص بقى ما بقاش يعني في مصادر سريه ولا حاجه عشان بشار يفتح جبهه الجولان، اللي هو حسن نصر الله كان عامل وحده اسناد الجبهات ووحده الجبهات، انه غزه اتفتحت يبقى حزب الله اتفتح، يبقى الجولان تتفتح، اليمن تتفتح. لسانه الدلدل بشار قال انا حارب اسرائيل؟ انا اعمل كده؟ انت اتجننت يا عم حسن؟ فمستغرب جدا والله. لذلك النهارده ايه كاتبين بقى كل واحد كده عامل نفسه فكيك قوي، يعني يقول لك ايه والجولان اللي ما حررش الجولان. طب وما قلتش كده لبشار ليه؟ لما كان بيبيد شعبه بالبراميل المتفجره وما طلعش طلقه، ما عملتش حضرتك حصر للطلعات الجويه اللي اتضربت من الصهاينه على سوريا دون ان يتم اطلاق رصاصه واحده على الطيارات؟ ما عملتش حضرتك حصر؟ ما ساعتها ما قلتش فين بقى؟ ليه بيتلطشوا بشار؟ ما طلعتش عملت فيها ساعتها يعني ذكر ليه؟